مع قدوم فصل الشتاء نبدأ بترقب نزلات البرد، لا سيما تلك التي يصاحبها السعال، فيلجأ الجميع لكل ما هو متاح لعلاج أغراضها المزعجة ومحاولة التخلص منها بأسرع وقت أو تخفيف حتى حدتها. أنا قربت كل شيء. السلام عليك وعلى كل من يتأثر بنزلات البرد. آمين. مشاهدينا، أيضا من بين الوسائل العلاجية مشروب السعال المتوفر في الصيدليات والمكون من مستخلصات نباتية، وكذلك المشروبات الطبيعية المتوفرة في المنزل والتي تتكون أيضا من مستخلصات نباتية وجميعها تمتاز بخصائصها المهدئة والمضادة للالتهابات. مشاهدينا، فما هي هذه النباتات والأعشاب الطبيعية المستخدمة في أدوية السعال، وما هي خصائصها، وكيف تعمل، وما هي الطرق الصحيحة لتحضيرها في المنزل، وكيف يمكن استعمالها، وغيرها من الأسئلة التي ستكون موضوع لقائنا التالي مع ضيفتنا الصيدلانية وأخصائية التغذية الدكتورة ميسم قارة محمد. حياك الله وأهلا وسهلا فيك. حياكم الله، أهلا بكم. حياك الله دكتورة ميسم. بداية يعني نتحدث على موضوع المستحضرات اللي الواحد يحتاجها لمواجهة النزلات البرد وتقلبات الجو. ما هي أبرز المستحضرات اللي ممكن واحد يستذكرها؟ نعم، بالصناعة الدوائية بشكل عام في بالمستخلصات اللي من أصل نباتي هي تتضمن مجموعة من الأعشاب الطبية، ومجموعة من البذور، ومجموعة من التوابل، ومجموعة من الخضار. بشكل عام إذا بدي أبدأ أنا أول شيء من الأعشاب، أول شيء يتربى على عرش الأعشاب كلها هو الزعتر البري. ما في شراب سعال نباتي في الصيدلية إلا وخلاصة الزعتر البري تدخل بتركيبه. الزعتر البري يحتوي على 12 مكون فعال جدا من الزيوت العطرية الطيارة، هي لها دور أنتيسبتيك، مطهرة ومعقمة للطرق التنفسية العلوية والسفلية، ولها دور كابحة لكل الجراثيم والفيروسات اللي بتكون موجودة بهالمنطقة، ومشاكل الجيوب الأنفية وبتعرفوا والربو والسعال والحساسية الصدرية وما إلى ذلك. فالزعتر البري هو مهم جدا، ورح نحكي بالتفصيل كيف طريقة المثلى لاستخدامهم بعد قليل. الزعتر البري ثم نأتي إلى إكليل الجبل الروزماري، أيضا يدخل بالصناعة الدوائية، مهم جدا. عشبة برية، نبتة برية ممكن الحصول عليها موجودة بكل مكان. أيضا في عنا الصنوبر، أوراق الصنوبر الإبرية موجودة بكل مكان، أشجار الصنوبر متوفرة، ممكن الاستفادة منها موجودة مجانا أيضا بالطبيعة، ممكن الاستفادة من خصائصها المطهرة للجهاز التنفسي. في عندي الأوكاليبتوس، شجرة الأوكاليبتوس أيضا هي معروفة، وزيتها يستخلص، زيت الأوكاليبتوس موجود أيضا بالصيدلية الجاهز. فالأوكاليبتوس أيضا هي مهمة، هذه الشجرة في مجال الجهاز التنفسي فوائدها. أيضا في عندنا عرق السوس، يدخل المشهور هذا الشراب المشهور برمضان، يدخل بالصناعة الدوائية بشرابات السعال. يعني تقريبا أيوة. أنت أشرتي الموضوع أنه مستحضرات طبية، يعني هل مثلا ربما هذه الأعشاب موجودة بعضهم مثلا قريبة بالنسبة لهم أو سهل أنهم يعني يذهبوا إلى البرية ويأخذوها؟ هل لازم أن تكون يعني أخذها من الصيدلية وتكون مصرحة ويكون تحمل الوصفة هذه وصفة مستحضر طبي، أم أن الواحد ممكن أن يقتنيها وتداول خبرة ما بيننا وبين الأهل ونستخدمها؟ ما هو الأفضل؟ أنا شراب السعلة ورا المخدة موجود معايا، ما أقدرش أتحرك. والله هي متاحة وموجودة بالطبيعة، والآثار الجانبية أو الآثار السمية هي بكميات كبيرة جدا جدا، ولا أحد يستهلك منها يعني بهالكميات الكبيرة التي لها تأثيرات السمية أبدا، ما في خوف منها. وهي أعشاب طبية مدروسة تماما، وليس عشبة إلى الآن مجهولة ما معروف أي شيء عنها، إننا نتكلم عن أعشاب طبية مدروسة تماما. أيضا إذا بدي أتي بالتفصيل طائفة التوابل، كل التوابل لها دور أنتي بكتيريال، هو الأنتي إنفلاماتوري، لها دور مضادات حيوية مهمة جدا لسلامة الجهاز التنفسي والقضاء على الإنتانات الفيروسية والجرثومية. يأتي على رأسها القرفة والقرنفل، مضادات حيوية طبيعية قوية. الخلنجان والزنجبيل أيضا معروف، كله يدخل بالصناعة الدوائية. جوزة الطيب هي مهمة جدا، والحب الهال
كلها هذه طائفة من المضادات هذه موجودة كلها في البيت، موجودة في البيت، هي توابل، هي أوغمنتين البيت الطبيعي، كلها مضادات حيوية طبيعي. وأيضا سنأتي على كيف استخدامها أيوة هذه مهمة جدا يعني. نعم. أيضا في عندي طائفة من البذرات اللي هي الشمرة واليانسون والكراوية، وطائفة الحبة السوداء والحلبة. الحلبة تأتي أيضا على رأسها، في يوجد كبسولات جاهزة بالصيدلية يدخل بتركيبها الحلبة مع الزعتر البري. أيوة. كبسولات طاردة وحالة للبلغم ومقشعة. هذه طائفة التوابل بشكل عام. في عندي أيضا طائفة البذور، بعد انتهينا منها. في عندي طائفة الخضار، يأتي على رأسها كل الخضار التي لها يدخل الكبريت بتركيبها بقوة. الثوم الثوم رهيب مضاد حيوي، هو على رأس القائمة. الثوم والبصل الأخضر مع أوراقه، والكرات. بتعرفوا الكرات؟ أيوة باليمن إحنا معروف. أيوة الكرات الآن مهم جدا، نسميها البيعة أو الكرات. أيوة. نعم الكرات. وكل الخضروات الصليبية هي الفجل واللفت لها مذاق اللاذع يدخل في تركيب الكبريت. الفجل، اللفت، الملفوف، الأرنبيط، كل هذه مهمة جدا بفصل الشتاء. تقريبا هذه المعظم. أيضا في عندنا دهون اللي هي السمن العربي، السمن البلدي، وزيت الزيتون. ونترك الزيوت المصنعة، الزيوت النباتية الأخرى المصنعة، والسمون المهدرجة، الزيت المهدرج، وكل شيء جاهز. أنا مهما عملت من أشياء طبيعية بالبيت، أنا إن لم أقطع مصدر الأسباب التي تثير الحساسية الصدرية، من الشيبسات إلى المعجنات إلى المقليات إلى كل شيء جاهز، لأنه يحضر بهذه السمن المهدرجة والزيوت المهدرجة وبهذه الزيوت. فعلا بده يكون بالبيت مشغول بزيت الزيتون وبالسمن العربي، السمن البلدي. طيب دكتورة، كيف أنا يعني نعم. أزيد من فعالية هذه المكونات؟ نعم. طرق الاستفادة منها، أولا يأتي الاستنشاق. هلا نحن لما يكون عندنا حالة ربوية إسعافية، أول شيء ما نقدر نعطي المريض، أول شيء بخاخ، البخاخ اللي هو كان الفنتولين ولا أي بخاخ من الكورتيزونات، لأنه فورا يصل المادة الفعالة، فورا تصل إلى الدم وتنتهي الحالة. فقوة الاستنشاق يعادل قوة إعطاء أي شيء عن طريق الوريد. فأنا كيف بدي أستفيد من هذه الحالة الاستنشاق؟ كيف بالطريقة الاستنشاقية؟ أنا أغلي ماء وأضع فيه قليل من المسحوق القرفة والقرنفل، وإذا عندي أعشاب زاعتر بري أو غيره، وشوف في عندي أعشاب طبية أضعها، وأضع فوطة على رأسي. وأثناء أنا أسبوع المرض أنا أستنشق 2 و3 باليوم. أستنشق أبخرت. الأبخرة مفيدة جدا لإنتانات الجهاز التنفسي. أيضا أنا باستخدام شوربات الساخنة مساء، شوربة اللي هي مصنوعة مثل هالخضار اللي حكينا عنها بزيت زيتون وبسمن عربي، ومتبلة بالتوابل اللي تكلمنا عنها. لابد من إضافة هذه التوابل للشوربات الساخنة مع الثوم والبصل والكرات وغيرها والكرفس وغيرها. أيضا بدي لابد من المشروبات الساخنة، ولابد من ثقافة الترمس. الأعشاب الطبية يجب أن يكون دائما على موائدنا، وعلى يكون دائما على الطاولة. دائما نشوفها الآن مع وسائل التواصل الاجتماعي، تحصل إنه مثلا هذه الترمسات الصغيرة من الأعشاب، فأنت تستغرب كيف يتم تحضيرها، وأيضا كيف يتم شربها، يعني نعم. الأوقات المناسبة لشربها. هل هي قبل الأكل، بعد الأكل، أم في الصباح، أم قبل النوم؟ دائما بده يكون مساء. هلا إذا بتلاحظوا هجمات الربو ومشاكل الساعة إمتى بالليل. الهجمات الربو إمتى يذهبون إلى المشافي، إلى القسم العاجل؟ متى يذهبون؟ مع 12 ليلا دائما الحالات العاجله. فدائما بده يكون شرب مساء بعد المغرب. انا المساء دائما بدي بلش الاعشاب الساخنه اشربها، وهذه الشربات الساخنه تكلمنا عنها، المتبله مع التوابل مع السمن العربي. ايضا انا في طريقه هيك كمان، انه الواحد دائما يحضر الصباح او يحضر مساء من هذه التوابل، من هذه الزنجبيل والقرفه والقرنفل والزعتر البري. انا شوفي عندي اعشاب البيت اضعها في ترمس واصب عليها ماء ساخن واتركها. وبدي انا انبه انه لا تغلى هذه الاعشاب، لا تغلى مع الماء، لأنها الزيوت العطرية نحن نفقدها على حرارة فوق 60 درجة. فأنا أصب ماء ساخن وأتركها في الترمس، وأذهب وآتي وأشرب كوب من هذه الأعشاب الطبية. يعني ما نخليهاش تغلي لوقت طويل. نعم، يعني ما نخليهاش تغلي لوقت طويل، لا أغليها نقتل كده الفائدة. أيوة، لا أغليها أبدا. أنا أصب فوقها، أفرغ فوقها الماء الساخن. تمام. ولا أغليها أبدا. طيب عملية انتظارها وتخمرها كم يحتاج وقت؟ والله نصف ساعة، ساعة جيد. يعني بعد نصف ساعة، ساعة خلاص؟ مثلا أصنعها أحيانا أخليها ثاني يوم. أيوة، وأتركها الصبح قبل أن يذهبوا إلى المدارس، يشرب الجميع منها، وفي ترامس تبقى تحتفظ بالسخونة 24 ساعة. ودائما إذا موجود الواحد بتكاسل يشرب أو يحضر كل كوب بكوبه. أما الترمج موجود جاهز
جاهز، فما احد له حجه، صب كاسه واشرب، يعني جاهز. لانه انا مره تقريبا عملت قرفه وعوادي كذا، نعم. قالوا انه جميل نعم. للحلق نعم. عملته وكنت عملت كميه لا باس بها كبيره. نعم. واخذت جزء منها اول يوم، ثاني يوم جيت اخذ بس لونها وطعمها ما في اكثر تغير. ثاني يوم، ثالث يوم اصبح طعمها تعتق اكثر. نعم. فما عاد ثالث يوم ما عاد قدرت استسيغها. نعم. هل لازم اعمل جديد والله استمر اكمل الكميه؟ ما في مشكله، ممكن استخدامها يومين 3، ما في مشكله. لان هي في النهايه هي لا تفسد هي عمليه الفساد، وانها ربما تتحول الى ماده كيميائيه مختلفه. لا تفسد ابدا ولا تخيف. كل الاشياء شوف المتبله بهذه التوابل لا تفسد. كل اطعمتنا حتى لو تركناها بدون البراد عندما تتبل بهذه هي لا تفسد، لانه بداخلها مضادات حيويه طبيعيه. هي اصلا بشكل ذاتي هي انتيبيوتيك، فلا ما في منها خوف ابدا. وممكن الاخذ الى العمل. الموظفين ياخذ ترمس صغير الى عمله من هذه الاعشاب اللي هو محضره اصلا ببيته. طالب المدرسه مع الام ممكن ترسل له معه هذا الترمس الصغير. فالام بالبيت هي بدها تكون هي تتفنن فنانه، وعندها صيدليه طبيعي وشوي بدها تكون موجوده بكل مطبخ بكل بيت. يعني طيب دكتوره بشكل سريع، يعني متى يعني في حال ما نفعتنيش هذه نعم لابد ان تنفع، يعني حتى ما تستدعينيش اروح للطبيب ابدا. اذا نفعتني انا ب 30 و40% فهذا ممتاز جدا جدا، مع قطع مثل ما حكينا، مع قطع الاشياء الاخرى المحفزه والمؤرجه والمحسسه والتي تفاقم وتزيد الحاله سوء. أنا كثير أطفال يأتون إلى الصيدلة والأم تريد أن تأخذ أشياء لهم وكيس الشيبس بأيديهم. والله الداء والدواء معه. يعني ينتظرون بالعيادة بالطبيب أيوة. وهم يأكلون البسكوت بانتظار الدخول إلى الطبيب، وهن وضعهم صعب حتى يكون عم يبكي بدها تسكته. فهذا تناقض رهيب. أنا بدون قطع الأسباب ما في حل. أول شيء أنا أقطع الأسباب وأخذ هذه النصائح، وأيضا عدم التعرض للتهيئات هوائية باردة. أثناء أسبوع المرض أنا لا أحبذ الاستحمام، ويعني منطقة الرأس دائما بدها تكون مدفئة ولا تعرض إلى تيارات هوائية باردة. فكل هاي العوامل مع بعضها كلها تساعد إن شاء الله 60-70%. اكثر من بعد اسبوع ما في لسه ما استفدت انا او زادت الحاله، ما في مانع من زياره الطبيب، ما في مانع. اذا لضيق الوقت وصلنا معش دكتوره ميسم يعني لختام هذه الفقره. وفي البدايه معروف انه احنا الاصل ان احنا ما نلجا للادويه، اصلا الوقايه خير من العلاج، ونحافظ على صحتنا. نعم. ونبتعد عن الادويه سواء كانت الطبيه او البديله او الاعشاب، يعني الواحد يحافظ على صحته عموما. نعم. دائما بالبدايات دائما ممكن السيطره على الحاله بالامور الطبيعيه، لكن اذا في حالات مزمنه وهي مثلا خلينا نقول نسبه 10%، طبعا لابد من الطبيب والدواء الكيماوي. والتشخيص ايضا يحترم، يعني اذا عندك مثلا حاله مرضيه خاصه طبعا تعامل معها طبيا طبعا، وثم انتقل للبدائل الجميله. لكن بدي اكون دائما عندي بالبيت انا في حكمه بالتعامل، ما بده يكون في فزع وكيف لا، يعني بالبدايه اول يومين بده يكون في حكمه، واقدر انا اضبط اموري بالبيت بشكل سلس وبشكل هادئ. واحنا اليوم اعطينا المشاهدين الحلول من داخل المطبخ. نعم. شكرا لك كالعاده دكتوره، ما تبخليش علينا بالنصائح القيمه. الدكتوره الصيدلانيه واخصائيه التغذيه ميسم قرة محمد، يعطيك الف عافيه. شكرا لك. شكرا لك.